شيء مش كاب. كي جات الدنيا دنيا راني توا نتسيح مع الطليانات في روما. خلصت لي هنا نتفاحج نحسب في اللطاب حدا ببيشة. لا ما كانت مش مشكلة. ندبر حثيويلة وماشكي عاد الكارتة من جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. تورنتو يا سي طليان. اخويا وراك مسري بكري اللي وتقول جالب. لاباس؟ لاباس وانت لاباس؟ يا ولدي بالذي لا اله الا هو الا ما رحمهم ربي الطلاين ناقصين هما. زيد تمشي لهم عاتبه كيفك انت. زيد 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 تشمت سي الحلزون. اسمع فهم، خلينا نقول شنو انت ليش وليت؟ زعما مش الحراق نتاعك متوفى؟ لا لا ما توفاش. الشوفير نتاع الشقف وصلنا وين ايطاليا، ارموا رواحكم في البحر وكملوا عمان. قلت له يرحم والديك روح بيه لتونس. وانت عاد اخوي ماك في العمان كي الفاس تغرق في 10 لتر ماء. صحيتك سي الملول. انت سي الحلزون كي تبدا قدامك غديره ويحطوا لك الجعبه نتاع التنفس تبدا ترعش خايف منها. اي صحيح عندك الحق سي الفهم. كنت هناك ما نعرفش نعوم ما نتفافاش على البحورات. صحيتك ست تمساح. على القليل انا عندي هدف واضح في الحياة، اما انت حياتك كاملة مش كاملة فيها الخربه ذي ونار الكل يضرب فيك الناموس. هدف واضح في الحياة، خلي بالكش انت الفهم. مام البارح عدو في الحد الرياضي وطلعت اسلل. وين ماشي؟ وين خارج هكاكا؟ هاي حك جنابك واطلع من سويردات. اما سويردات؟ ماشي انا سويردات اللي سلفتهم لك باش حرقت. خويا والله تو نخمم باش ناخذ منك حتى 20,000. حتى 20,000؟ لا فلوس وين انت؟ ما انا ما كملتلكش. الشوفير نتاع الشقف روح بيه لتونس، قلت له رجع لي فليسات نتاع الحرقة يرحم والديك، جاوب عليا بالفيلم المصري مالكش عندي حاجة. الله اكبر، معناها انت توسي الفاهم تجري له وتدور لا الشحن حلاها فيك. شوف تولي العمي من تواكلك ويشربك، ومن كنت هنا انسى ودربي الباش بالذي لا اله الا هو دوره ابيض ما تركوش مني. اعطيني على القليلة حتى 9900 حق النادي. نادي؟ انا نادي؟ يا ودي نادي نتاع السباحة باش تعلم العومان. عمان؟ وانت تعلموا خي العمان في السبخه؟ زيد زيد تفكش بالذي لا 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 هو كان مازال نعمل 80 متر سباق حواجز فرش على جنب ام قرقل على الظهر نام ما نسماش الفاهم الملولي. هقول لك حاجة اخرى الفاهم خير. ثم نوع اخر نتاع سباحة تاع عمان اسمه 50 متر كلب يسري على راسك. كلب ان شاء الله. ايه فتح يا رزاق. صباح الخير. نهارك زين. وين راك يا ماما؟ كي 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 وش بيك؟ شكون قلت لي وراك tonton بابوشة؟ tonton بابوشة؟ انا نبع عليك تقول. اخر مرة ما زلت نسمعك تقول tonton بابوشة، فهمت ولا؟ ثاني يوم قلت لك وراك مش وراك كيما تقولوا انتوما وش بيك؟ اوه طيحت لي قلبي في ركيك. اوه لطف على خوي وعلى قلبي وركبيه ولا القهوة مسكر. وانا وين نعرف؟ عارفي ما جاش. هيا هو جاي عارفك. زغرت زغرت. بس فيك الصباح. صباح الخير عم. نهارك زين. شد حل الباب عايش ودي شد. صباح الخير بابوش. نهارك زين. راك تو المنظر لاباس؟ هو الحاكم نسيت وقفوني مرتين يفركسوني في الساك. قال لك حقا حقا خايفين من التهديدات. ربي ان شاء الله يقدر الخير. انت خي واش يا ساك جاي وتعلق فيه؟ دي حوايج الخدمة روحت نغسل فيها. اما تعرف بابوش اخي يظهر لي اللعبة حراش على الاخر. تعرف شو وصلني؟ قالوا لي اي client يدخل للقهوة في يده sac فاليزه كردونه اي حاجة حسيت نشك فيها نعلم عليه بالوقت. عارف مد يدك. نعم؟ يدي اخترنا الصباح شبيك يا اخي؟ واش تتحني له؟ يا امان عارفي مد يدك. باهيش تو تفضل. هاي ايش رايك؟ شم وقل. والله بنينه والله يعطيه الصحة. اي ايمن النسبة المرشس المنظر. الله يعمرك. اش قولك؟ عارفي كل client يدخل نفوحوا له. اش قولك انت؟ كل client يدخل نفرقوا له القنفيد مش خيره؟ ابعد من قدامي ما خيبك. محلاه عارفي هو متغشش حاجة grave على الاخر. يا حبيبي بالحق راك عسل تقتل. لوكا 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 لوكا. لوكا. يا حباني ما عندوش يفيق هذا. اقرب اقرب اقرب. لوكا يا مرجي. لوكا مرجي. يا حبيبي يا يمي يا اخي شبيك ما لقيت وقت تريحني كان توا كان التحريم في الدار. لين كنت شاد الصف باش تدخل الجنة. قوم البس حوايجك وهبط لخدمتك، النهار راح. نهار راح كل شيء نراح. يا مانيش ماشي نخدم انا اليوم، انا نقول لك. مش ماشي لين سيدي. يمي الخدمة ماهيش ماشية وجمعة كاملة ما بعد كان فلوس انا. صباح الخير رافيا. رافي. الو. لا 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 صاحبي رافي، شنو احوالك يا صاحبي رافي؟ هي يا حبيبي بالحق صاحبي رافي السيء، جبت الالبوم يا رافي. انت زي نومك يا صاحبي ورحمة وين العزيز الغالي وحدك. اسمع يا صاحبي رافي، بي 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 بعدش نقابلوا بي، راني جاي. باي باي يا صاحبي رافي. شكون راضي هذا؟ رافي ال fournisseur. يا ال fournisseur. fournisseur تاع شنو؟ نتاع الحيوانات يمي. والالبوم تاع شنو؟ تاع العصافر والحمام والارنوبات. يا حبيبي يمي برحمة بوك العزيز الغالي نحب نسألك، اسمع يمي توا انا كيف نرقد ونحلم كل ليلة بنفس العبد ايش معناتها؟ معناتها عبد ليك برشا ما ريتوش وتوحشك. يا حبيبي وانت منين تعرفني انا شاكيرة؟ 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 شكون قال شاكيرة؟ شكري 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 ود بسباس يا عرفتوا؟ يا حبيبي يمي يا اخي بلي سامحني نحب نسألك سؤال اخر، انتوا حياة اختي ما عندكم معناتها شنو؟ اخرج يمي اخرج خليني نبدل حوايجي لا يقطعك يا. يا منجي. نعم يا. ما عادش عندك وجيعة؟ لا لا يا كي شفتك براي. سيدي المكازة نتاعي تجي منا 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 من هنا ومن هنا البترينة والمواطنين يتعدوا من هنا. ودي تعدى من هنا. مكانة المشروع لازم ما يفوتش 37 دينار 900 وبعد نبدو في التوسع والزحف على بابوشة ومن غير اسمع ولا فاهم دبرش عليك اخوي. زعما مش كان تكلم المنجي يدبر ليك بلايصه في الحانوت نتاعو مش خير؟ واش يا سيدي بعد ما كنت راجل اعمال حر نولي نخدم عند المنجي يكبرن عليا. لا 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 ما فهمتنيش. انت راك مش تخدم عنده. ده يحطك في الفصل بتاع الجنافيد يسورش فيك 4 5000. نعلق ليلة صار فيها 4 ولا 5000. لما كنتش الحلزون الطاسه منك ب2000 في طريق سلوقيه. جبل روح نحله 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 نيه سافرت ولا اكاد اشك في نفسي. اخي احنا في روما بين قوسين ولا في الحومه؟ الفهم ولا انا غلط؟ لا مش صحيح. كيتي ما ام الفهم. اذا لم يحالفك الحظ لتتجاوز الحدود خلسه. اخي ما عادش روماني ملا؟ لا سيدي حوماني والحظ ما حالفنيش، حالف عليا باليمين. شوف يا صاحب الحمار، الحرقة راهي كر وفر. الله يرحم والديك، كو ما يحرق كان لي كر كر، لما كان في نافر. يا خويا يا بابا يا بابا، مش بي ولدي غشوش خليتك وحدك. نحط هذم في الماكينة ونجي لولدي. ها حياة، وين مشيت وخليت ولدك وحده؟ في القهوة أمي، ويقف على رزقي، ما قلت لي يقف على رزقك، إن شاء الله ربي يقدر الخير. لين كريوها ال cycliste؟ فضلك أمي، منظر اليوم وقفوه مرتين البوليسية. شو عمل المغبول؟ ليه ما عمل شيء، خايفين من التهديدات الإرهابية، قال لك اللطف باش يفجروا البلاد. لا لا ما تخافش، ما عندهم ما يفجروا. وليدي توحشتني يا لوحي يا لوحي. حياة. نعم. بالله وين خليتولي شراولي هنا؟ ونرفع عليهم انا نلبس معاك. شوف امي بالك شي غسلتهم لك. يا حبيبي غسلتهم الزوزه بساعدي تو انا مش نخرج، انا مش نخرج هكا. هاي شنو المشكل؟ اعمل كاسكيت واخرج. كاسكيت نحط طنجره فوق راسي خير انا. اوبلا حسونه خلي منجي هتر. يا بي بنك نسمعوا بعضنا الكلام. وليه يا اخوي وش بيناتنا نحن؟ بنك صاحبي نهدروا مع بعضنا شوي. انت شنو حوالك اخوي لاباس؟ عال العال اختنا الحلوة وكسكسي ومدنينا وارهاب درج ونطيحوا في ال finale مع افغانستان. تحب حكاية سي بابوشه؟ ها؟ اي تلاقيو مزهره عارف لسي بابوشه. كان ما عجبكش قدم شكاية. قل لي انت لاباس؟ خويا كان خلونا لاباس، هاك تشوف وتسمع، البلاد مش راكحه خلاص، الفجعه في جرة الفجعه. ابي باشا خويا مش هديك ربي. نهار الازرق اخويا. هو زبر اختار يا سبحان مبروكه. يا فهم شنو اخوي سبحة نو البارح ما بحرتوش. هذاك رجع تغليبا لمصلحة الوطن. صحيح سي البدران معناها ربي مش يهديك. لا لا. ايش بيه؟ عبدني اخويا عبدني سيب ربي. يحب يسلف عندي فلوس. يا ايش بيه؟ شوف بي السلف في تونس ما كل شيء بالبوس. بوس؟ ايه يبوس لك يدك وراسك باش يتسلف من عندك، وتبوس له ساقيه باش يرجع لك. احسنت يا هذا يا فدلاك. يظهر لي باش تمطر مرة أخرى. وين يا أخي؟ تو ما جات. أوه. ولا ساعدك الراقد أنت يا وجه النحس. عم كمل تو ما تباع، ورحمة بويا ما يطلع كان هو اللي معتب عليا يا خويا المنجي. أختي رافية. شنو احوالك؟ شنو احوال امك؟ شنو احوال خالتك؟ اسمع الكل لبس يا ربيع. هيحلنا كل ربع معك. اوه شويك مزروب في عقلك، خليني على الاقل نرد الفس شوية. وا هكا انت رد النفس وانا نفس عليه مقطع، تزينا بلا باراتان عاد وجبد لنا كل البوم. لطف سبعة طفله طفل خفيه يا وخي. خويا المنجي ها هو ده البوم. يا ما بتصوري يا ربيع. ماني قلت لك عندي تشكيله تهبل ميلا. هاي يا خويا المنجي. هذه اسمها حنان، عمرها 21 سنة أكاها وبنت عائلة. ايش قولك فيها؟ ايش قولي فيها؟ هذه بنت عائلة؟ بصراحة حولها وعندها عين تقلع عين صبت الزيت. والله اقلب علينا. مش لازم، اخترنا منها. باهي ايش قولك في هذه يا دلال؟ دلال؟ كيف عمرها ايش 60 سنة ومازال اسمها دلالة؟ برحمة بوك العزيز الغالي اقلب عليا الصفحة يا زيادة. خويا المونجي ما صعبك اللطف. هيا. ايش قولك في هذه؟ هذه ولا هذا؟ خويا المونجي هذيك في الحومة عيطوا لها ليلى علوي. قولي بربي مش ولا تقسمت هي وياها؟ ليلى علوي؟ كيف ولا تقسمت هي وياك ابو تريكة؟ يا حبيبي بالله اقلب الصفحة يا رويا. قدك الشخنيق خويا المونجي الحق نتاع ربي. شوف. اسمع يا اخي ما عندك لنا تشكيله هذه انت يا ربيع؟ لا عندي نوار مخبي. ميلا ما ريت نوار انا بنشوف كان في الخنار. تعرفوا رحمة بويا العزيز الغالي صاحبي حلزون بشلاغمو اهون منهم برشا برشا. خويا المونجي قدك الشخنيق الحق نتاع ربي. اسمع يا ربيع هذه شو اسمها هذه؟ هذيك سيرين. يا حبيبي وهذه libre؟ اي libre libre libre. برحمة بوك libre. انت وحدك روح عسل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ترى فيك حبيبي جاوب. الله يرحمه وينعمه. زهر البنفسج بكاني. يا يمي. تشبيك شبيك تصيح؟ امي تنشر في الحوايج حاجتك بيها. نهار طول وهي تنشر يا اخي، تنشر في الاسلامه. وانت شبيك مزروب وين ماشي؟ عندي rendez-vous. مع شكون؟ بربي نفسوني اخطوني. مع شكون؟ مع سي بودي ça va. نحكي لا بس في مخه هذا. نحيت. نعم. منجي خوك شبيها؟ يفركس على حوايجه خارج. خارج؟ وين ماشي؟ بربي يامي اعتقه، يحب يخرج خليه يخرج. لا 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 لا. واه واه واه، تي خلي غادي حتى يتحدث. شيء ما فيه، نحب نمشوا هكا كرشه بيه ملا. ليه بل هذا؟ شكون امي؟ هاي cliente. اطلع بنتي اطلع، مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام لله. السلام. وعليكم السلام. ما تخافش اختي، مانيش ارهابية، وهذا ساك الحمام راه ما في حتى شيء. هوني في الحومه قالوا لي اللي انت تبيع ملابس داخلية، هيك علاش جيت. ايه بالحق عندي. تفضل مرحبا بيك. وبيك امي. يعيشك. هاني مع ال cliente. يا ربي ما كان قلصون هبه الابيض ولا مش يا اخي وين قلصوني الاحمر؟ فين منشي؟ يا حبيبي هيدا نلوز على السجادة. يضرب فيا بعد الضربان يوصدي رضي امي ما يمي. السلام عليكم. وعليكم السلام سي. تو اش قلت سي ببوش؟ الله يرضى عليك والديك دنيا واخره. فاش؟ في 20,000 اللي متسلفين. كيتي كيتي بروسي هو في ساعة ولا 20 ولا ال double، مش كانت 10. هذاك هو، الدنيا قاعدة تغلى كل ساعة قاعدين يزيد. والله يبوسك من صلعت. اخرج لا تبوسني ما صلعتش الا من كرعي. وتهنى سي الفاهم مادامك انت معايا. باهي هناك ما تنسش عليا كاميون. كل عبيد ود الشيبة. اللطف عليك. هاكو خايمة اللي شاركت مدام حياة وليت تدز في الفلوس بالركبة. اسكت اسكت لا تخدم، اسكت قول اعوذ برب الفلق. شد احكي احكي بعجلها صدق ربي. بارك الله فيك، ان شاء الله ربي يطولك اكثر من الاكثر منك، وربي ينبت لك الشعر في الفركسه نتاعك. وشنو هذه؟ ما تريوز ده الفهم، ما تريوز وسلح فيه، هاك تشوف فيها الحديدة. حديده. ادخل خديت 20 تو، فريق اللي بضربك قدامي. واش يصير على زون التانسيان؟ جيت نطلب انا نساسي على جرد 10,000 فرنك، تذلني وتستعمرني؟ انا نقول لك نا ماشي كان سهل عليا واحد تقول له راهو سي الفهم يعمل في ال shopping في سيدي بومنديل ان شاء الله يدق دق. هاي الفيس تو هاو غدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. قبله بكره بام بام وبعدي بكره. يا ربي ان شاء الله تطلع ربي مش غلطه في التصويره. على خاطر ثم بنيتي يحطوا هكا تصور ممثلات هما يبداو وجههم كيف فرد سبيد اللي صار. ايش كده كيما حمستني وراح من بين عز الغالين ما نحمس تشوف القطعة اللي مش ناخذ بالنا. يا ربي ايش جه 5000 يجي فيه البركة زعما يا حبيبي كي تطلع عينيها محلولة وتحب تفطر هيك 10000 ومولاي يا ربي يا منجي يا معلم. يدي انا ورحمة بويا العزيز الغالي الرجل اللي دل مرته يا عجبني. هذا جمعة أخرى أعمل طلة تلقى برشا حاجات جدد إن شاء الله. يعيشك أختي ربي يبارك لك. في أمان الله حاجة. نقدر نعمل لك قهيوة؟ لا لا يعيشك، بعلي لوطة يستنى فيا وما عادش وقت على الحمام. صحة بالمسبق. يعيشك. ما تنساش ساكك. تهنى. يا يمي يا حيد حيد أنا هاني مشي هنا. تفضل نوصلك للباب، تفضل. عمل لك عيب نينجا يبي. ننجي. نعم يمي. ما قلتليش وين ماشي؟ وين ماشي؟ ماشي نترينا في طيمه. فيش؟ شو تقول لي فيش؟ في القفز بالزين يا امي بيه. اجا اجا. اش معناتها بعلي؟ اش معناتها بعلي؟ بعلي بعلي معناتها با ليلي انا. فهمت يا امي ولا؟ يا وين يا ربي يبارك لك في هالتجاره. ربي يفضلك اخوي، اما عندك السنة جبل عامل فيك. بالله سلمني على سي جبل وقول له بارك الله فيك. يبلغ سيدي في الامان. في الامان. نحلة في الهواء دار. يا حبيني يا اخي سلمت عليها. وش المشكلة عند الزرب هو؟ انت شبهات يا اخي انت تعرفوها. واش السلمانشي تو زيد شاهد اخر تو خوالي خويا في الرضاعة. هذاك السنة في مرايتي ما حبش يقعد في القهوة، قال لي ببيش استناها في المكاس. افهم ايش قال لك؟ ايش قال؟ حكينا عادي كالناس الكل. يا حبيني يا اخي ايش بيك يا اخي ما تتفرجش في التلفزة؟ يا ودي قال لك هذوما جماعة الحي اشتراهم ارهابيين. معناها باين عنده لحية ارهابي. هو عليا هو يا ودي مانيش نحكي لك على خليل عيدنا. نحكي لك هذوما على جماعة الحي هذوما قال لك يا سيدي متخبيين في جبل الشعامبي، فهمت ولا؟ والله يا سلمنجي ظهر كعبة لا في السياسة، سقرني مليح. الارهاب هذا كيما سيكو سيكو، كان عطيت بزايد حشيش من هنا ومن برا يستنصر يولي هنا ويبرطع ويسك، كي تقص عليه العلف يولي لك نعجة شارف سادسة. اصعب فاهم يا اخي ما خفتش منه، بالله كان طلع عنده حزام ناسف تحت جبه. هادي واش حزام ناسف؟ هذاك اسمه ايمن ما اسماش ابا عو عو. يا خويا بصراحة انا جماعة هما نخاف منهم. تعرف يا فهيمه انا شفت مرته وانا لخلخت. يا bye bye bye. وين ماشي؟ ماشي ماشي مزروب عندي قضية. استناني تا نمشي مع بعضنا، حتى انا عندي قضية في راس النعش. حقا يا اخي انت علاش رجعت من ايطاليا؟ روحت من ايطاليا على الجن ما عجبتنيش. لا وصلت غاديك ودز عليا بناويت عراوي قرا وزدت وحشت تونس، والثاني بالثاني الغشير بابوشا ما نخليش وحده. وليت خذيت لها بيتزاتا بارتا بارتا وروحت. اوه قصيت في الطيارة؟ لا لا روحت مع حراقة طلعت. يحرق قلبك كده. هذا استناني انا جاي. يا حياة. نعم مامي. حسونا رقد؟ الحمد لله رقدت. هيا اجلس بنتي عندي ما نقول لك. ان شاء الله خير. قل لي حياة وقتاش باش تصب عليا في الكاس؟ كاس شنو؟ كاس طرابلسي يا حياة. اشنو تضحك؟ يا اخي ريتوني قلت بطلت مانيش مروحة، تحبوني نقدس ونضم فمي؟ و مشدك امي يا اخي انت تخدم في ناس براينيه، ولادك احنا راهو من لحمك ودمك. اي ليه ظهر؟ سيدي خوك سالته قلت له وين ماشي؟ قال لي ماشي نترينا. قال لك شيفاش؟ حياتي يزي ما تدك خير. ها؟ يزي عاد امي، ما نحبكش تتغشش انا. ايا يزي نمشي نعمل بانو فيسع فيسع ونجي. حقا امي ما قلتليش شنو تعمل لنا عشاء؟ كنت ناوية نعمل مصلي وبطلت. العشاء لبلابي. اوه روعه، احسن ما عملت. الارهابيين يهدوا في البلاد واحنا قاعدين نتشهاو. اختيار اللبلابي روعه. اما امي فرحك لا تنسى ال dessert، اما شي بوزه. بوزه؟ اي انت واخوك باش نعمل لكم بوزه حده. حلو. ورحمة الغالي اللي شواني لو كان ما جا الوليد في العراضة لعد نقعد فيها دقيقة. وش يضوض؟ هاي تكتك هذي. انا مغلل، لا مشيش اطلع حط على شهر. سمعنا الخير. يا ماما يا ماما يا ماما. اش ثم شبيك؟ ويني عايشك في التحيات؟ في شعرها. عيطت لها يا ماما يا ماما. اش بيها امك؟ مش امي انا، حاجة grave على الاخر يا مدام حياة. شبيك؟ tonton بابوش. اوه شبيك يا بني؟ إيه، tonton بابوش حطوا لي الارهابيين قنبلة في الحانوت. قنبلة؟ يا ماما. يا حياة وين ماشية؟ ماشية نشوف اجا لهوني. يوخر يا ودي وخر، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ما يقدم حد باش لا كان قدر المولى 11 قدر يمشي فيها كلم حل. اخرج هنا يا ولدي يرحم والديك، اخرج هنا. يا ستار يا ستار، شنو بابوش؟ حياة اخويتي قاعد عامل داخل هكاك على حوانة المجازة ونشوف الكريديني محطوط، جربت نثبت مش فيها، نشوف يضيم يقول لك ونسمع في التكتيك. يا لطيف يا لطيف، خبرتوش البوليسية؟ اي مادام فما شكون شي يعيط لهم. ايه يا ولاد يفرقوا الحظ ما فاش تتفرجوا. سعاد حسني هيا هو جا. ايه فمزيين ما عم سمعت مكافحة الارهاب. وعلي وعلي، يا ربي تستر يا ربي تستر. ماما يا ماما يا ماما يا ولدي سكت علينا انت، لا ماما ناقصينك. يا جمهور الناس الكل تروح، وكان فما حاجة تشوفوها في اخبار الثمانية. يا وخر سيدي وخر، انا نقول له قم له ويقدم. يا ولدي اللي عنده قضية قضية ما كانش هيلقاوها. هيا عاد. نحن ليا هجت رجعت ارهابية، قالت بوم، قال لها وش ثم؟ قالت لهم رياضية. وش ثم سي؟ لقيت الغاز. الغاز؟ لقينا قنبلة في المجازة سي فهم. مغلل ولا عرفتها، نبهت عليك سي الحلزون، قلت لك ما عادش تجيب الديمقراطية على لسانك. المقراطيه راهي مخطره، هل جت في راسك؟ فاهم، توا وقته هالكلام اسكت عليا. اخواتي كيفاش عرفتوها قنبلة؟ لقيتو مكتوب عليها قنبلة. قنبلة؟ يا ولدي عوالي في الكردونه، في الكردونه والتكتك. كردونه والتكتك؟ لا، هز في الطرق. بعد شوي بعد. كناش ودي سايبوني الناس. ايه اختي حياة، انتم ما عندكم علاش تعيشوا، انت عندك ولادك وبابوشة معرس والها عندها الدم، لما كنت انا ما عندي حتى شيء، حتى الحرقة ما كتبتش، انا مش نفديكم بروحي، سايبوني. زعما نزيدوهم حيدة أخرى. نسيبتي العزيزة.